السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير البنات. اذا البنات مع هذا المنظر الشباب وهذا الرياح باردة ما شاء الله مع نسمه باردة، جبت لكم اليوم الوصفة تاع لازانيا. البنات لازانيا واحد الوصفة ما شاء الله في ال four الطيب ولا اروع. هنا عندنا ال poulet haché البنات، عندنا طوماطيش تاع الحب، عندنا طوماطيش تاع البوايط مغرف فقط، عندنا القزبر، عندنا شوية ثوم، وعندنا شوية les épices تاع الدجاج، وعندنا شوية ملح، وعندنا لازانيا طبعا لمحبي les pâtes. وصفه هايلة بنينه، راح نشوفوها ان شاء الله مع بعض. يلا نشوفوا الطريقة البنات. تجيبي مقلة ديري فيها المغرف تاع الزبدة وديري فيها شوية زيت، زبدة ولا مارغرين البنات. هيا ديري فيها شوية زيت، تخلطي بشوية زيت وديري اولا شوية تاع الثوم تاعك، تخليها تتقلى. صراحة البنات وصفه جات بنينه تهبل، انا ما على باليش ب les pâtes ولكن عجبتني جات هايلة. هنا درت لكم الوصفة احلام تموت على les pâtes يا البنات، تاكلهم ليلة نهار. هنايا زدنا بعد ما تحمرت هذيك الثوم معانا، زدنا شوية poulet haché، صدر تاع الدجاج رحيه وديري هكا قليه مع هذيك المارغرين، وزيدي les épices اللي قلت لك عليهم. انا درت قزبر، نتوما تقدروا ديروا معدنوس. درت قزبر ودرت شوية les épices تاع الدجاج، ملح. هذه هي، وتقلي مليح. من بعد زدنا الطوماطيش تاع الحب هذيك، نص حبه ولا حبه، ومغرف تاع طوماطيش تاع ال boîte، طماطم مصبره هكا البنات. وخليناها تقلات مليح في هذه la sauce، وزدنا شوية ما، زادت شوية ما سخون وخلاتها عقدت مليح هذه la sauce. هنايا نجيبو نستفو لازانيا تاعنا. ما ننساوش البنات la sauce béchamel، la sauce béchamel راهي سهلة ورانا درناها معكم شحال من مرة، راهي في les vidéos. باينة. نديرو مغرف تاع زبدة ونديرو شوية فارينه كي تذوب هذيك المارغرين، نحمصو فيها الفارينه ونزيدو فيها الحليب، هذه هي، وشوية ملح وشوية فلفل اسود وصاي. هنايا البنات نبداو نستفو، نديرو la sauce béchamel هي الاولى، نستفو لازانيا تاعنا كيما شفتوها، نستفوها كامل. من بعد نديرو la sauce تاع هذيك تاع الدجاج، ونديرو فرماج، ونرجعو نديرو la sauce béchamel، ونغطو كذلك بلازانيا كيما هكا. الطبقات كيما تبغوا البنات، نتوما حرين، ديروا 2 ديروا 3 تجيكم شابه. هي احنا دائما زعما نديروها نجربوها، جربناها بطبقتين، جربناها ب3، دائما نديرها احلام وتجي ولا اروع. هكا نستفو كذلك، نزيدو دائما نستفو، نديرو لازانيا la sauce béchamel، ونزيدو la sauce تاع الدجاج، fromage râpé، ونزيدو نستفو كذلك هكا حتى تكملي الطبقات تاعك. من بعد la sauce béchamel هي التالية، ونزيدو الفرماج مع الاخير. نديرو الجبنة تاعنا مع الاخير هكا البنات. باش تطيب لكم لازانيا وما تجيكمش قاسية، ديروا papier cuisson وديروا الومنيوم. دارت احلام papier cuisson، دارت الومنيوم، غير الفيديو فقط ما حطيتوش. سمعتوا البنات؟ ديروا papier cuisson وزيدوا الومنيوم ودخلوها لل four، الطيب ما شاء الله. انا صراحة نبغيها قاسية شوية، ولكن هنايا راهي دارتها لكم غطاتها بال papier aluminium، papier cuisson، papier aluminium، وطابت ولا اروع. وهاي وين هي ال résultat البنات، هاي النتيجة جات هايلة بنينه ما نحكي لكمش والله العظيم. البنات جربوها امانه، يعني على ضمانتي جربوها ولا اروع في البنه، وعلى بالي تبغوها نتوما ويبغوها وليداتكم وعائلتكم، ديروها لهم ما تندموش. هذا هو الفيديو تاعنا لنهار اليوم البنات. دعم من فضلكم، في امان الله خياتي.